حسون اخوي. ريحانة. حسون اخوي، اجى العيد وما حد مشتري لنا ملابس مال. اي والله، عمو اشترى الجهالة ملابس وما اشترانا. خلونا نروح نحاكي جدو واشتري لنا ملابس. جدو جدو، عمو علاوي اشترى الجهالة ملابس واحنا ما حد اي اشترى. والله يا جدو، هالايام عمكم علاوي نسى فضل ابوكم عليه. هلا بابا، شلونك؟ يقول لك ذول شعندهم واقفون هنا يم جدو. ها يابا، الله يساعدك، شعندهم واقفون يمك ذول؟ هلا يابا، هلا بيك. ليش تحكي وياهم بهذا الاسلوب؟ نسيت فضل اخوك عليك؟ هم شو يريدون؟ يريدون ملابس عيد. انت شنو هي؟ تعيرني؟ كله نسيت ونسيت فضله ونسيت فضله. ادري هو دخل السجن على مودي، كان مو ربيتهم منهم اطفال لحد ما صاروا ها كبرهم، انا كان دوب اظل اصرف عليهم. عمي، بعد ذول ما يفيدون يمي بالبيت، اطلعهم. تعالوا طلعوا برا. وين؟ ليش؟ وين؟ تسكت، اذا تفتح حلقك اشمرك وراهم. اخوي حسون، وين ماخذنا؟ انا اخاف. تعال قعدي.